السلام عليكم شباب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعتكم بحلقة جديدة عن لعبة ماينكرافت أغرب وأشهر خدع التيك توك. طبعا يا جماعة هاي الحلقة الثانية من أغرب وأشهر خدع التيك توك. ان شاء الله حنساوي هلا خدع احلى واحلى. طبعا كمان من عند PMN، YouTuber PMN. ان شاء الله تعجبكم. والدعم اللي كان على الحلقة الأولى من أغرب وأشهر خدعة على التيك توك وصل 40 مشاهدة، شيء أسطوري، شيء أسطوري. وبس تبع ال ultra race ما جاب كتير مشاهدات أبدا، 3 مشاهدات مدري 4. ليه هيك شيء؟ انت بعرفكم بتحبوا كتير أغرب وأشهر خدعة على التيك توك. إذا هلا شفتوه وحطوا like واشتركوا بالقناة، بعدين وقت تحضروا الفيديو وتخلصوه روحوا وشوفوا الفيديو اللي قبلها تبع ال ultra race، ان شاء الله رح يعجبكم وتستمتعوا فيه. وهلا طبعا يا جماعة بدي لكم شغلة، شايفين هاي الخدعة اللي وراي اللي سويتها بالحلقة الجاية وما زبطت؟ هي زبط بس انا نسيت احط شغلة، ثواني. okay، واللي هو الشغلة اللي انا نسيت احطها انه اذا كسرنا هول، هو كان حاطط هو gate هون، بس يعني من كتر الاغراض ما انتبهت. فهلا هون هي هيك مسكرة مسكرة، فتحتها هيك بتمشي بتمرق عادي. يعني انتو نفس الاشياء. اذا رجعت على اخر الشي، هلا سكرها. افتحها تك تك. okay، خلينا نرجع وتحطوا carpet فوقها. okay، هلا خلينا نروح على الخدعة الاولى. okay يا جماعة، هلا خلينا نشوف الخدعة الاولى. اها، okay. اوه حلوة حلوة، قطار نركب هون. اوه هاي لا عجبتني هاي. oh my God حلوة. يلا خلينا نجربها، يلا let's go. okay يا جماعة، طبعا الخدعة فاشلة لكم ليه؟ لانه ال rail ال minecart تبع الفرن منه موجود على الجوال. هلا يكون في minecart عادي، و minecart فيه chest، و minecart فيه hopper، و minecart فيه TNT. اما minecart فيه فرن ما في. وكمان حاولت تجيب فرن و minecart عادي وحطه كمان ما زبط. فيعني هلا خلينا نروح على الخدعة اللي بعدها. okay، خلينا هلا نشوف الخدعة اللي بعدها. Trying Dreams Tricks. Oh my god, what? معقول؟ حلو، هلا خلينا نروح نسويها بماي. okay يا جماعة، هلا بدنا نسويها. هلا هي جربت انا قبل ما اكمل، بس صعب، ال boat بيغرق بيحترق. رح احاول، شفتوا كيف ما بلحق. حاول سويها من هون من العرض، بنشوف بسويها ولا لا. okay، رح اسكت لحتى بركب، رح اسكت لحتى اركز شوي. okay يا جماعة، الخدعة حلوة عجبتني كتير، وقدرت بقدر امشي بس بلوكتين مثلا من هون ليكو وحدة تنتين بس اثنين، ما بقدر امشي اكتر. فاللي سواها برافو عليه، اللي سواها كلها برافو عليه. وهلا خلينا نروح للخدعة اللي بعدها. okay هلا من الخدعة الثالثة خلينا نبلش. بنجيب pumpkin، بنجيب هيدا الضوء اللي بقلب المي، اللي ما بنلاقيه بالمي. okay ما فهمت صراحة، خلينا نشوف عند PMN. هلا PMN يمكن نفهم اكتر. okay صراحة الخدعة مش رهيبة، فرح دغري رح ننتقل للخدعة اللي بعدها. okay pumpkin و campfire. هاي bell. هاي عرفتها الخدعة. هاي مش خدعة كمان، يعني كل لعيبة Minecraft اللي بيعرفوها هاي. اذا حط هاي bell تحتها بتصير اطول. خدعة كلها عادية. رح نروح هلا، رح روح سويها ب Minecraft. okay يا جماعة هلا خلينا نسوي الخدعة. بنحط هون campfire، نكسر هون هاي bell و campfire. هلا رح تلاحظوا انه هاي رح تطول، شوفوا صارت اطول. اللي بيعرف هاي الخدعة من الاول يكتب لي تحت بالتعليقات، يعني انتو لايكوا الفرق. عن جد عن جد كتير طويلة بتصير. انا بتجرب شغلة مش مجربة ولا مرة. اذا حطيت بلوكتين تحت بتصير اطول ولا لا؟ جيني. لا لا. هلا بقدر اعرف هون في block. خلينا نشوف. تطول تطول. لا okay ما بتتغير. ف yep هلا يا جماعة رح ارجع اساوي لكم، يمكن اسوي لكم خدعة بال command block، بس انا بدي ادور كيف. ثواني. okay رح اروح ارجيكم. طبعا هالخدعة رح تلاقوها عند The Syrian King الملك السوري، ورح روح شو ارجيكم اياها. رح نروح نشوفها وارجع لكم. okay يا جماعة هلا خلينا نبلش بالخدعة عند Syrian King. بهيك بنكتب بال command execute at e، هاي ما بعرف شو اسمه، type سلا. okay ما بعرفون، يلا انتو هلا بتكتبوها. ويلا خلينا ارجيكم شو بيصير. نجيب lever لحتى نفعله، بعدها اتوقع انه بنجيب بويب. wow oh my god. okay خليني ارجع لحتى اشوف ال command كيف مكتوب. بعد ورا. okay هلا رح نروح على Minecraft وبعدين برجع لكم. okay يا جماعة خلصت ال command، وهلا بسم الله 1 2 3. oh my god، لا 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 ال lag. طيب اذا ضربت هيك هيك هيك، لا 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 لا، علق علق. ال server، ال server على. طفي ال command، طفي ال command. طفي، عم بيطير. طفي طفي. okay يا جماعة، ساعات المقطع ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا ال like وتشتركوا القناة اذا ما كنتم مشتركين. بس مع السلامة.